السلام عليكم، كنتمنىكم تكونوا بخير وعلى خير وصحه جيده وانتم كتشاهدوا معايا الفيديو. اليوم ان شاء الله غادي نشارك معكم بطاطا في الفران بواحد التتبيله اللي كتجي رائعه وسهله متوفره في اي بيت وفي نفس الوقت صحيه. تابعوا معايا الفيديو حتى الاخر تشوفوا المقادير وطريقه التحضير. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا كنحتاجوا البطاطا اي كميه بغيتو وعلى حساب الافراد العائله ديالكم. كتقطعوها كيف ما كتشوفوا بهذا الشكل هذا، ما تكونش رقيقه بزاف وما تكونش غليظه بزاف، المهم متوسطه. كتقطعوها غليظه ما تكونش بحال بطاطا فريت. المهم لو بغيتو تقطعوها بطاطا فريت هي كتجي معها هذا الطريقه، ولكن انا فضلت نقطعها هكذا باش تجي مختلفه. هنايا جوج دروس ديال الثومه محكوكين، نصف ملعقه صغيره ديال الابزار، هنايا ملعقه ديال الفلفله حمراء يعني البابريكا، وهنايا الزعتر، وهنايا الكمون البلدي حبوب. كيعطيها واحد المذاق رائع، كيجي فيها مزيون. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نبداو باول حاجه. في هذا الاثناء عندي الماء كيغلي فوق النار. كناخذوا الماء وكنضيفوا عليه البطاطا وكنحطوها فوق النار لمده 5 دقائق، يعني غير كتبدا تغلي كتحسبوا 5 دقائق صافي وكتحيدوها من الماء، ما تزيدش اكثر. هاد الطريقه هاد المرحله هادي كتخلي البطاطا كتجيكم مقرمشه وفي نفس الوقت من داخل كتكون طيبه مزيان ومن برا كتجي مقرمشه، يعني بحال مقليه ولكن هي في الفرن. صافي دابا غادي نحطها فوق النار 5 دقائق وغادي نرجع معكم. وكنبغي نقول كذلك للناس اللي اول مره كيكتشفوا القناه ديالي، كنقول لهم اذا عجبتكم القناه والفيديوهات اللي كنقدم ما تنسوش تشتركوا في القناه ديالي فضلا وليس امرا، باش تزيدوا تشجعوني وكذلك ننزل فيديوهات اكثر فائده ان شاء الله. وما تنسوش زر الجرس وتفعلوا كلمه الكل، وكذلك اللايكات اللي هما كيساعدوا الفيديوهات ديالي باش تطلع. والناس اللي اشتركوا في القناه ديالي جدادين كنقول لكم مرحبا والف مرحبا، وباقي ان شاء الله غادي نعطيكم كل حاجه اللي هي مفيده، وغادي نكون عند حسن الظن ديالكم ان شاء الله بالتشجيعات ديالكم. كيف ما كتشوفوا هنايا عملت جميع التوابل اللي ذكرتها في اول فيديو، يعني الزعتر، الكمون البلدي، الملحه ما تعملوش بزاف، يعني اذا جاتكم بطاطا ناقصه ملحه يعني من كلكم تزيدوا لها ملحه وهي يعني حتى كطيب واخا، ولكن في الاول لا ما تكثروش، عملوا غير القياس. كيف ما شفتوا عملت الزعتر، عملت فلفله حمراء، وعملت الثومه، وخلطت المكونات مزيان. ودابا غادي نضيف عليهم البطاطا. كيف ما كتشوفوا ما كتخليوها لا تبرد لا والو، غير كتصفيوها من الماء مزيان وصافي، وكتضيفوا البطاطا وكتخلطوها مزيان حتى كتدخل فيها جميع التوابل. ومن بعد كتزيدوا لها رشيشه ديال زيت الزيتون، كتعطيها واحد المذاق مزيون. اذا ما كتعجبكمش زيت الزيتون عملوا الزيت العاديه، الزيت العاديه اللي كتستعملوا في الطياب. انا كيعجبني زيت الزيتون وكنضيفه. كيف ما كتشوفوا خلطوها مزيان حتى كتحسوا تغلفت بجميع هذيك التوابل اللي عملتو. عاد كتحطوها في الصينيه ديال الفران مغلفه بورق الزبده. وفي هذه اللحظه هذه عندي الفران مشعول على اعلى درجه عندكم في الفران، خليوه يسخن لبيد ما تستفوا البطاطا في البلاطو ديال الفران. وعاد كتدخلوها من الفران يكون سخون مزيان على اعلى درجه بحال اللي قلت لكم. كتعملوها في الوسط، يعني العافيه كتكون مشعوله من الفوق ومن التحت، والصينيه كتعملوها في الوسط. وعاد كتنقصوا درجه الحراره 180 درجه وكتخليوها كطيب على خطره وكتجي مقرمشه صراحه، حتى كتاخذ واحد القرمشه في هذيك القشره الفوقانيه ديالها، وكتشوفوها خدات واحد اللون ذهبي. اذا كان عندكم فران نوعيه جيده بلا ما تهبطوها لتحت، يعني كتحمر من جوج جهات في نفس الوقت، ولا كان عندكم فران ما كيطيبش في نفس الوقت صافي حتى كتحمر من الفوق وعاد كتهبطوها لتحت كما الطياب ديالها وكتكون جاهزه. كيف ما كتشوفوا هنايا غادي نستفها في البلاطو وعاد غادي ندخلها الفران. وتابعوا معايا الفيديو حتى الاخر، ستفوا كل وحده وحده باش كتاخذ نفس الطياب. وفي اخر فيديو نتلاقاو في الشكل النهائي.
هنايا من بعد ما خرجتها من الفران كيف ما كتشوفوا خدت اللون ذهبي وجات مقرمشه رائعه بزاف. جربوها، راها كتجي لذيذه وصحيه وما كتجيش شاربه الزيت، بالعكس كتجي صحيه وغادي تعجبكم انا اكيده. كنتمنى تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم. وكنتمنى اذا كنتوا وصلتوا لهاد المرحله من الفيديو ما تنساوش اللايكات، واذا كنتوا اول مره كتشوفوا القناه ديالي اشتركوا في القناه فضلا وليس امرا. وكيف ما كتشوفوا الشكل ديالها كتجي كتشهي رائعه بزاف ومقرمشه. وخليتكم في امان الله وحفظه، مع السلامه.